شفنا بفيديوهات سابقة وتكلمنا كيف تربط موقعك الإلكتروني بالجوجل تاج مانجر، وإيش يعني الداتا لاير، وكيف يتم تبادل البيانات، وكيف تقدر تضيف الأكواد الخاصة بالجوجل أناليتكس وجوجل آدز والفيسبوك بيكسل والجوجل أوبتمايز. واليوم رح نتكلم عن التويتر بيكسل. اليوم الفيديو رح يكون عملي بالكامل، رح نشوف كيف نقدر ننشئ تويتر بيكسل، وكيف نربط البيكسل عن طريق الجوجل تاج مانجر، وكيف نستخدم التويتر بيكسل هيلبر اللي هي اكستنشن للكروم اللي هي بتساعدنا في اختبار البيكسل والتحقق من ساعة التنصيب، وكيف ننشئ تحويل أو conversion objective، كيف ننشئ إعلان في تويتر ونستفيد من البيكسل اللي أنشأناه. طيب، رح ننتقل للتطبيق العملي. نروح لتويتر، نضغط على Analytics، بعدين More Conversion Tracking. ملاحظين الآن أنا ما عندي حساب، رح أنشئ حساب جديد. هذا الكود اللي لازم تحطه في موقعك، بس بما انه احنا مستخدمين جوجل تاج مانجر فما نحتاج الا هذه الكود الصغير. نروح لجوجل تاج مانجر، ننشئ تاج جديد. اذا ما شفت فيديو الجوجل تاج مانجر راجع الفيديو، فيه تفاصيل كبيرة وكثيرة تهمك وتساعدك في الامبلمنتيشن لأي تراكنج كود. نختار من هنا تويتر، نحط الكود اللي نسخناه ونخليه بيج فيو، كل شيء زي ما هو. نختار التريجر all page views all pages. نحفظ التغييرات اللي عملناها في جوجل تاج مانجر. نضغط بريفيو للاستعراض، نروح الموقع الإلكتروني اللي ربطناه بالجوجل تاج مانجر الآن. نفتح جوجل تاج مانجر ديباجر تحت. طيب الآن راح نوصل أداة اسمها تويتر بيكسل هيلبر، هي اكستنشن لجوجل كروم، وزي ما شفنا في الفيسبوك بيكسل هيلبر بشكل مشابه. هذه الأداة راح تساعدنا إنه نتأكد إنه التويتر بيكسل انستولد ومربوط بالموقع بشكل صحيح. نضيف الأداة للكروم، نضغط على بن عشان دائما تفضل ظاهرة قائمة الأدوات. نروح الموقع الإلكتروني، نعمل ريفرش، هنشوف هنا ظهرت إنه في تاج تويتر بيكسل تاج موجود في الصفحة. طيب الآن حنعمل كاستم كونفرجن. زي ما قلنا قبل كده الكاستم كونفرجن له فائدتين. الفائدة الأولى إنك تعرف أي إعلان جاب لك كونفرجنز أكثر. هناخد مثلا هنا عملية شراء، راح أعمل عملية شراء في الموقع. بعد ما تنتهي عملية الشراء الموقع بياخدنا لصفحة الثانك يو بيج اللي فيها الشكر وتفاصيل الطلب. ننسخ الرابط ونرجع للتويتر سوري، نعطيه اسم purchased. هذا الايفنت اسمه purchased او الكاستم conversion. ندخل الرابط هنا، نخلي كل شيء زي ما هو. هذا الكود اللي ظاهر. لو انت ما بتستخدم جوجل تاج مانجر لازم تضع كل الكود. اذا بتستخدم جوجل تاج مانجر ما في داعي لاي تغيير. وبرضه حناخد مثال تاني كيف ننشئ جمهور. طبعا برضه نقول انه الفائدة الثانية من الكاستم كونفرجن انك انت بتعلم تويتر ايش هي او ايش نوعية العملاء اللي اعطوك نتيجة افضل، اللي هم اشتروا من موقعك. عشان يفهم تويتر انه العميل اللي اشترى من موقعك ووصل لصفحة الثانك يو بيج هو يعتبر عميل مفيد لك، مش زي العميل او الزائر اللي دخل الموقع وخرج من الموقع بدون ما يشتري.
هنا بننشئ كاستمر اودينسز. الاودينس أو قائمة الجمهور من زوار الموقع اللي زاروا الموقع في الفترة الماضية، عشان ممكن نستهدفهم بإعلانات أخرى. طيب في النهاية حننشئ إعلان أو تويتر آد، ونشوف كيف نستفيد من البيكسل والكاستم كونفرجن. ندخل اسم للكامبين، نروح للتفاصيل، بعدين نعطي أي keywords ممكن تفيد في البحث. شوفوا هنا حنختار ويب سايت conversion، ونختار الكاستم conversion اللي أنشأناه قبل قليل. اختار لغة الإعلان بالعربي، والكيوردز مثلا في حالتنا هذه كلمة سوبر ماركت. طبعا تدخلوا الكيوردز اللي تناسب طبيعة البزنس عندكم أو الإعلان. وهنا بيظهر عندكم كم شيء، زي ما شفتوا 3 مليون تقريبا اللي بتنطبق عليهم المواصفات. خلي دائما عينك على الاودينس استيميت اللي على اليمين، اللي بيوريك شريحة العملاء المستهدفة إلى الآن. كل ما زدت فلاتر راح يقل عدد الناس اللي ممكن يشوفوا إعلانك. طيب من هنا حنختار تغريدة اللي حتظهر في الإعلان، مثلا هذه التغريدة. ونقدر برضو نعمل بريفيو، نشوف كيف شكل الإعلان حيظهر في الديسكتوب في الأندرويد آي أو إس. وبعدين تنشئ الإعلان. وصلنا الآن لنهاية الفيديو، إن شاء الله أنكم تكونوا استفدتوا ولو بمعلومة. إذا شفت في أي استفسار أي طلب اتركوه في التعليقات، وإن شاء الله أرد عليكم بأقرب وقت ممكن.